فوميو توموساكي ده كارثة في الحياة الحقيقية، كسلان مهمل ومحدش بيشوفه، بس في عالم ألعاب الفيديو ما يتوقفش، مصنف رقم 1 على السيرفر الوطني. مهاراته حتى بتجذب لاعبات عايزين يقابلوه، ولما بيوافق أخيرا على واحد من اللقاءات دي الطرفين بيتفاجئوا. اللاعب المصنف رقم 2 اللي دعاه بيطلع مفيش غيرها زميلته في الفصل إينامي. إينامي هي كل حاجة توموساكي مشها، هي أحسن طالبة، نجمة رياضية، وكل الناس معجبة بيها. هو بيحسدها وهو عارف إنه بره سمعته في ألعاب الفيديو هو تقريبا ولا حاجة. هو بيقعد في آخر صف جنب الشباك ومحدش بياخد باله منه تقريبا، بيضيع وقته وهو بيتحدى لاعبين أغنياء أونلاين. جينامي مع ذلك مش منبهرة، هي مش مصدقة إن اللي بيسموه رقم 1 في اللعبة ده في الحقيقة هو الفاشل بتاع فصلها. متضايقة بتواجهه مباشرة إنه واحد استسلم للحياة، بعدين بتنتقد شكله وبتعيب على منظره المبهدل. توموساكي بينفجر، هو بيهاجم ويلوم اللاعبين الأغنياء إن عندهم كل المميزات من غير ما يفهموا أبدا صعوبات واحد زيه بيبدأ من الصفر. وإينامي مش عايزة تقبل أي حاجة من ده، بتقرر تثبت له إنه غلطان وبتجبره يجرب الحياة من زاوية مختلفة، بتاخده أوضتها وبتخليه يغير هدومه. نظره الضعيف بيخدعه وبيخليه يتلخبط ويفتكرها أخته أو حتى أمه، بس هينامي بتفضل مركزة. هي عندها خطة عشان تحول الشخصية الثانوية دي لبطل حقيقي. هينامي بتقنع توموساكي إنه يتعامل مع الحياة كأنها لعبة، وأول خطوة هي تغيير شكله، وبما إنه ما بيقدرش يغير وشه الحقيقي هي بتقترح إنه يشتغل على تعبيراته. هي بتأمره إنه يتدرب على الابتسامة وهو لابس ماسك، حاجة بتنور في دماغه. أخيراً بيفهم. عشان تتأكد إنه هيلتزم هي بتحط له جدول صارم، من الأسبوع الجاي لازم يزور أوضتها السوداء الصغيرة كل صبح وليل عشان متابعة التقدم. توموساكي بيوافق بشكل مفاجئ وبيبدأ يتدرب في البيت، بس أخته بتفاجئه وهو بيبتسم وبتخليه يتكسف. تاني يوم جينامي بتعلي الرهان، هدفه النهائي إنه يبقى شخصية ليها مكانة عالية زيها بالظبط. توموساكي بيرفض الفكرة دي فوراً وبيعتبرها مستحيلة. هي بتعدل التحدي ده وبتحط له هدف متوسط المدى ومهمة يومية صغيرة، وهي إنه يتكلم مع 3 بنات من زمايله في الفصل. توموساكي بيتصدم وبيقف مكانه، الموضوع ده حاسس إنه مستحيل، بس لما شاف تعبير وش هينامي الجاد ده ما بقاش عنده أي اختيار تاني. بيجبر نفسه إنه يبدأ. أول محاولة بتبان سهلة خالص، إنه يطلب من البنت اللي اسمها كوكا كوكوتشي اللي قاعدة جنبه مناديل حمام. كل حاجة ماشية تمام لحد ما بيقوم ينفخ مناخيره قدامهم بالظبط. البنات بيبان عليهم إنهم اتصدموا، ونامي لما شافت معاناته المحرجة كانت محبطة أكتر من اللازم. اللاعب رقم 1 اللي كانت معجبة بيه زمان طلع مجرد أوتاكو ملوش لازمة، بس هي بترفض إنها تستسلم. خطة التحول بتاعتها مكملة، مش بس هتحوله لراجل محترم، دي كمان هتتأكد إنه يلاقي لنفسه حبيبة. بعد كده لازم يقرب من مينامي نانامي، البنت المرحة اللي جينامي خصصتها له، وهو بيجر رجليه بيلاقيها وبيفضل مهووس بكل محادثة ممكنة كأنها شاشة اختيار في لعبة. في الآخر بيطلع منه مجاملة غبية وبيقولها إنها حاجة مش معقولة. مينامي بتكون خلاص بتضحك بصوت عالي ومبسوطة على الآخر. توموساكي بيستعجل عشان يشرح نفسه، بس الأمور بتسوء أكتر لما بيظهر ناكامورا مستعد إنه يعيد له حياته. لحسن الحظ جينامي بتتدخل وبتتريق عليه هي كمان. بعد المدرسة وفي جلسة التدريب بتاعتهم هينامي بتقول لتوموساكي إن ناكامورا لسه شايل منه عشان خسر قدامه في لعبة أتاك فاميليز. هي مش بتقف عند كده، بتضغط عليه أكتر وبتأمره إنه يفضل يستفز ناكامورا كل ما يكون ممكن. غير كده بيبدأ تدريب الوقفة. توموساكي دلوقتي لازم يقف ظهر لحيطة وظهره مفرود ومن غير ما يتني. التحول بتاعه مش مجرد كلام، هي بتتأكد إنه كمان شكله يبقى مناسب. هدف اليوم خلص وتوموساكي أخيرا بيكسب الحق إنه يشيل القناع. بس الشغل لسه مخلصش، باقي الأسبوع لازم يخرج مع جينامي كام مرة ويتكلم أكتر مع أصحابه. لو هو اتعامل مع الموضوع ده كأنه استراتيجية لعبة ممكن يقدر ينجو. وهو في طريقه للبيت مجموعة شباب بيقولوا إنهم بيتمرنوا. توموساكي بيسأل عن الموضوع ده وكل الكلام بيقف، الجو بيبقى محرج في لحظة. جينامي بتتدخل بسرعة وبتنقذه من الإحراج، بس هي مش هتسيبه يخلص من الموقف ده بسهولة كده. هي بتصر إنه هو ومينامي يمشوا سوا للبيت. فجأة مينامي بتسأل عن علاقته بهينامي، رفضه الفوري والقوي بيبان إنه بيرضيها. الكلام مع حد مرح كده بيحسسه إنه سهل بشكل غريب، في الحقيقة ممكن يكون ده أكتر كلام قاله في حياته كلها. تاني يوم جينامي بتراجع مهارات الكلام تاني. هينامي بتلخص العنصرين الأساسيين، إنك تبدأ موضوع وتتوسع فيه. بما إن توموساكي فهم الأساسيات أخيرا هي بتتنقل لحاجة جديدة، هي بتشاركه جملتها الشخصية، وده بيخلي توموساكي محتار. هو بيسأل يعني إيه وهي بتتردد قبل ما تشرح له إنها مجرد مزيكا بتحب تسمعها. هينامي بعد كده بتاخد الأمور للمستوى اللي بعده، بتسلم توموساكي سلاح سري وهي قايمة بمواضيع مشهورة بين الطلاب، بكده عمره ما هيقلق إنه ميبقاش عنده حاجة يقولها. كمان بتديله مسجل صوت محمول عشان يراجع بيه جلسات التدريب بتاعته. ده غير إنها رتبت خروج التسوق يوم السبت وشجعت توموساكي إنه يلاحظ الناس بتختار هدومها إزاي. ورغم إنه كان قلقان من المهمة دي إلا إنه فهم أهميتها في التغيير اللي بيحصل فيه. النهاردة كانت أول خروجة لتوموساكي مع بنت، ورغم إنها مش ديت بس هي درس في المهارات الاجتماعية. جينامي اللي بتشتغل كمرشدة ليه لاحظت إن لبس توموساكي اتحسن من آخر مرة اتقابلوا فيها، بس لسه مش بالمستوى اللي هي عايزاه. خدته تتسوق عشان تعلمه أساسيات تنسيق الموضة، وبدأت بإنها خلته يقلد طقم مانيكان في المحل. بس خجل توموساكي ظهر لما حاول يسأل البياع في المحل إذا كان ممكن يقيس الهدوم. اتدرب على طلبه كذا مرة في السر، ومن توتره قال بطريقة محرجة إنه عايز يشتري المانيكان، وده خلى جينامي مكسوفة ومش لاقيت كلام تقوله.
بعد كده راحوا يتغدوا، وهناك جينامي قالت لتوموساكي إنهم هيظبطوا شعره بعد الظهر، وقبل ما أكلهم يوصل هي قدمت موضوع كلام جديد عشان توموساكي يتدرب عليه، وأكدت إن غير الكلام لازم يستخدم تعبيرات وشه وإيماءاته ونبرة صوته عشان يعبر عن مشاعره. وفجأة قابلوا زميلتهم في الفصل فوكا كيكوتشي اللي كانت شغالة بارت تايم في المطعم بلبس خادمة، ورغم انهم زمايل في الفصل فوكا فضلت محترفة ومبينتش اي علامات على انها تعرفهم. بعد ما فوكا مشيت جينامي على طول اعتبرتها الهدف الاجتماعي الجاي لتوموساكي. هي لاحظت تلميحات بسيطة زي ان فوكا كانت مجهزة مناديل قبل ما توموساكي يطلبها، وانها ركزت على توموساكي اول ما شافته حتى قبل ما تاخد بالها من جينامي اللي مشهورة جدا في المدرسة. الاشارات دي خلت جينامي تستنتج ان فوكا مهتمة بتوموساكي، ورغم انه حس ان الموضوع ده مفاجئ وعايز ياخد العلاقات بجديه، جينامي اقنعته انه يبدا يتواصل معاها ويستكشف مشاعره اكتر. بعد كده وبعد ما قص شعره توموساكي ما قدرش غير انه يعجب بمهاره الحلاق في البيت. اخته كانت مبسوطه بشكل مفاجئ، لاول مره تشوفه بيبعد عن روتينه المعتاد في انه يقعد في البيت. متشوق انه يشارك تقدمه، توموساكي لقى جينامي واعلن انه خلص هدفه الصغير. هي كمان كانت مبسوطه بس لسه ما خلصتش معاه، وكلفته بمهمه جديده انه يخرج لوحده مع بنات تانية من غيرها هي. المرة دي لازم يكلم إيسومي البنت اللي قاعدة جنبه مرتين على الأقل. توموساكي ما فهمش، المفروض إن هدفه هو FCA، فليه بيتقاله يكلم حد تاني؟ جينامي شرحت إن التفاعل مع ناس كتير بيساعد في بناء علاقات وممكن كمان يخلق إحساس بالتميز. توموساكي لسه حاسس إن كل ده مش مترتب بس كمل برضه. بتشجيع من جينامي توموساكي أجبر نفسه إنه يعمل محادثات محرجة مع إيسومي. المهمة المرهقة دي استمرت لأسبوع كامل، ولما افتكر إنه خلاص بقى حر قابل فوكا في المكتبة. المرة دي هي اللي بدأت الكلام، ولدهشته كلامهم ماشي بسلاسة ومن غير مجهود. هو مسك كتاب عشوائي بس عشان يكتشف إنه من مؤلفه المفضل. فوكا فجأة وطت صوتها وشاركت سر شخصي، هي بتكتب روايات، هي مستنية توموساكي يقرأ اللي كتبته. استثمارها العاطفي في اللحظة دي واضح، وهي حتى ذكرت كود سري خلى توموساكي مذهول. بعدين خلال جلسة المراجعة هاينامي بتقيم تقدم توموساكي. حسب كلامها بعد ما طلع مستوى الأسبوع ده هو يدوب وصل للمستوى الثالث. ده مش مشجع خالص. بعد المدرسة توموساكي شاف إيسومي قاعدة لوحدها وراسها في الأرض. بما إن واجبها خلصان من الناحية الفنية هو مش شايف سبب يتكلم عشانه. توموساكي تردد لحظة بس في الآخر خد خطوة لقدام عشان يسلم على إيسومي. دردشوا شوية بس الجو في الآخر بقى محرج، وجوده بقى ملحوظ زيادة عن اللزوم، كأن في حاجة فيه اتغيرت بالكامل. سره اتكشف. دلوقتي الكل عارف إن توموساكي هو اللاعب الأعلى تصنيف في السيرفر القومي. في الماضي حتى خرج مع تانية أحلى دكتورة في السيرفر الصيني. دلوقتي بفضل تدريب هاينامي البنات لسه بيقربوا منه وإيسومي في مهمة. هي مصممة تسيطر على عائلات الهجوم مع ناكامورا حبيبها، وبتستثمر وقت أكتر وأكتر في اللعبة. هي رافضة تتأخر، هي معاها كل المعدات بس مفيش أي مهارة. وبعد ما عرفت سمعة توموساكي أقنعته إنه يدربها. توموساكي من غير ما يدرك خطورة الموقف سأل عادي هي بتدرب فين عادة. اللي عرفه بعد كده إنه بقى مدرسها الخاص في الألعاب بدوام كامل. اللي إيسومي مش واخدة بالها منه إنها لسه جايبة أعلى لاعب تصنيف في أتاك فاميليز في البلد. توموساكي يا دوب بيحرك صباعه وهو خلاص بيشرح استراتيجيات متقدمة كأنها لعبة عيال. في نفس الوقت إيسومي بتعاني عشان تعمل أبسط النطاط. لما شافها بتترنح توموساكي اتنهد وطلع طريقة تدريبه النهائية، تمرين متكرر لنطاط صغيرة. أمرها إنها تتدرب عليه كل يوم لحد ما تتقنه. مع تقدم الدروس بتحصل تحول غريب. من غير ما ياخد باله توموساكي بيبدأ يعلم بالظبط زي هاينامي بنفس النبرة ونفس الأسلوب. التشابه مذهل لدرجة إن الإشاعات بدأت تنتشر، الهمسات بتنتشر في المدرسة كلها. توموساكي الشخصية اللي كانت في الخلفية زمان بيتحول لاستنساخ لهاينامي. بالرغم من أسلوبه الآلي نظرة إيسومي ليه بتتغير. هي دايما كانت بتعتبره زميل فصل يتنسي، بس دلوقتي لما شافته بيحلل اللعبة بالسهولة دي شافت حاجة مختلفة، حد يستاهل الاهتمام. تاني يوم توموساكي بلغ هاينامي فورا وحكى لها كل حاجة عن جلسة تدريبه مع إيسومي. هاينامي مع ذلك عندها خطة تانية، هي بتزقه ناحية فوكا كيكوتشي وحتى بتديله تذكرتين سينما وبتشجعه إنه يعزمها على خروجه. في نفس الوقت إيسومي عكس كل التوقعات بتتحسن بسرعة، هي بتتقن آليات اللعبة أسرع من المتوقع. في نفس الوقت توموساكي بيقابل فوكا في المكتبة. هي فهمت أجزاء غلط من كتاب كانت بتحبه، وهو بالرغم إنه عمره ما قراه قدر يشرح الحاجات دي كويس قوي لدرجة إنها افتكرت إنه قراه. حتى لما بتسأله أسئلة اختبار بيجاوب صح، حظ بحت. بس فوكا مش فارق معاها إنه عمره ما عزمها على السينما. في مكان تاني ناكامورا بيدور على الانتقام، بيطارد توموساكي وهو متحمس عشان يصفي حساباته من مواجهتهم اللي فاتت. المعركة بتجذب جمهور يومي وإيريكا دي عندها مشاعر خاصة لناكامورا، بيظهروا عشان يتفرجوا. توموساكي بارد ومحسوب بيسيطر تاني، الجمهور مذهول. ناكامورا الولد الذهبي المشهور دايما بيتهان على ايد ولا حاجة توموساكي. بس في حاجة مختلفة المرة دي، بدل ما يهاجم اللعبة ناكامورا بيواجه خصمه باحترام جديد. هاينامي اللي كانت مستنية توموساكي في مكانها المعتاد انضمت أخيراً للمتفرجين. بعد ما خسر 99 جولة ورا بعض ناكامورا قدر أخيراً يكسر دفاعات توموساكي، بس الانتصار ده ملوش طعم، لسه مش راضي. إيريك اللي مش قادر يستحمل صراع ناكامورا أكتر من كده بيعترف بمجهوده، بس في نفس الوقت بيشتم اللعبة وبيسخر من فكرة إن حد ياخدها بجدية. ده بيغضب توموساكي مع إن رده كان غبي شوية، بس واجهها ورفض يسيبها تسخر من حاجة الناس تعبت فيها. بعدين حصل حاجة مش متوقعة وسومي دخلت في الموضوع.
هي بتدعم توموساكي وبتساعده يهدي الوضع، وهي بتتكلم صوتها كان بيرتعش من التوتر، ولما خلصت كانت متوترة لدرجة إنها كانت هتعيط. ناكامورا لما شاف ضيقتها طمنها على طول. بعد ما التوترات اتحلت الناس اتفرقت. في نفس الليلة دي توموساكي وهينامي زي العادة اتعشوا سوا. لما خلصوا توموساكي فجأة طلع تذكرة السينما اللي هينامي كانت اديتها له من غير تردد، طلب منها تروح تشوف الفيلم معاه. هينامي اللي دايما بتحب الكمال رفضت. هي عندها أنشطة في النادي في الويك إند ومش هتكون فاضية زي ما هي دايما ملتزمة بجدولها. في الوقت اللي غيرها بيستخدم الويك إند عشان يرتاح، هي بتفضل تجتهد. الفيلم بيخلص وبيروحوا كافيه. مفيش حاجة مميزة بتحصل، مفيش رومانسية، مفيش لحظات مفاجأة، مجرد درس تاني من هينامي. هي بتشرح كل اللي حصل بالتفصيل وبتوضح إيه اللي المفروض توموساكي يعمله لما يبقى عنده ميعاد حقيقي. الموضوع بيحسس إنه يوم عادي زي أي يوم، زي كلامهم المعتاد في مبنى المدرسة القديم. بعد اللي حصل مع ناكامورا قبل كده، ميسوساوا واحد من أصحاب ناكامورا بيقرب من توموساكي. بدل ما يكون متضايق، ميسوساوا بيقول له إنه موافق على اللي قاله، هو مش الوحيد، في ناس تانية حاسة بنفس الإحساس. بعدين بيعزم توموساكي على خروجة جماعية 4 أشخاص بشرط واحد، توموساكي لازم يجيب بنت تانية غير هينامي. فكر شوية وقرر يعزم إيسومي، ده منطقي، هما ممكن يساعدوها تلاقي هدية عيد ميلاد لناكامورا. هي وافقت من غير تردد وسمت توموساكي صاحبها. الكلمة دي كانت غريبة عليه، بتفكره إن في حاجة اتغيرت، هو مش نفس الشخص اللي كان عليه زمان. بعدين ميسوساوا بيكلم توموساكي تاني، هو كان واخد باله، بيشاور على التغييرات الصغيرة، التسريحة الجديدة، اللبس الأحسن، طريقة توموساكي في التصرف، واضح إنه مختلف. ميسوساوا بيخمن إنه أكيد بيقرأ نوع من كتب تطوير الذات، حتى إنه بيسأل نفسه لو توموساكي عنده خطة سرية، بس مفيش أي دافع خفي، مجرد مجهود أو مجرد تقدم. ودلوقتي ولأول مرة الناس فعلا واخدة بالها منه. بيجي يوم الخروجة الجماعية، توموساكي، ميسوساوا، إيسومي وهينامي بيخرجوا سوا، بيقضوا وقت في المول بيدوروا على هدايا لناكامورا. خطوة صغيرة تانية لقدام في لعبة الحياة. توموساكي بيتعلم، بيتأقلم ومحافظ على إيقاعه. حتى ميساجو بياخد لحظة عشان يسرح شعر توموساكي بشوية واكس، لمسة صغيرة، تفصيلة بسيطة بس بتفرق. بعدين حاجة مش متوقعة وسومي بتذكر إشاعة، في ناس فاكرة إن ميسوساوا وهينامي مرتبطين. الكلام ده المفروض ما يزعلوش، بس هو بيزعله. الفكرة بتفضل موجودة، بتفضل في دماغه، بتشتته، بتتبعه طول الطريق للبيت. تغيير تاني مش بس في شكله أو مهاراته الاجتماعية، في حاجة تانية بتتغير، حاجة هو لسه مش فاهمها بالكامل. انتخابات مجلس الطلاب قربت، هينامي عايزة تترشح للرئاسة، بس هي مش الوحيدة، واحدة من صحابها مينامي بتترشح هي كمان. بسبب الانتخابات هينامي وتوموساكي قرروا يوقفوا اجتماعاتهم العادية في أوضة الخياطة، مفيش وقت للتدريب. الحملة الانتخابية هي اللي تهم دلوقتي. هينامي بتدي توموساكي مهمة جديدة، هو هيكون مدير حملة مينامي الانتخابية، بس دي ما كانتش خطتها الأصلية. في الأول كانت عايزاه يدعم حملتها هي، ده كان الاختيار البديهي، بس مع دخول مينامي السباق غيرت رأيها، ده تحدي أحسن ليه. توموساكي بيتبع قرارها من غير ما يناقش، وبيكلم مينامي وعرض عليها مساعدته، بس هي رفضته. تاني يوم توموساكي بيشوف مينامي مع مدير حملتها، طالب أصغر منها من النادي الرياضي بتاعها، حد هي بتثق فيه. بعدين بياخد باله من مدير حملة هينامي، ميسوسا، ولد ذكي ومحبوب، مرشحين 2 فريقين، الانتخابات بدأت خلاص. توموساكي بيراقب شوية، ممكن يحس بالضيق بسبب رفض مينامي ليه، ممكن يفكر كتير في الموضوع، بس بدل كده بياخد قرار. لو عايز يساعد مينامي لازم يفهم ايه اللي بيخلي مينامي شاطرة قوي كده في الموضوع ده. بيراقبها عن قرب، طريقة كلامها مع الناس، طريقة كسبها لثقتهم، طريقة انها تخلي الناس تصدقها. لو اتعلم ازاي بتعمل كده ممكن يساعد مينامي بطريقة مختلفة. بعدين مينامي بترجع لتوموساكي، المرة دي مش متأكدة قوي، محتاجة مساعدة، بتطلب منه نصيحة. توموساكي بيبدأ يشاور على حاجة صغيرة بس مهمة، منشورات حملة هينامي الانتخابية، التصميم فوضوي قوي، الكلام صعب يتفهم، هو عارف يصلحها ازاي. في الاخر هو لاعب بيفهم ازاي التصميم الكويس بيشتغل، واجهة لعبة، دليل استراتيجية، منشور حملة انتخابية، كله بيمشي بنفس المنطق. بيعمل شوية تغييرات وهينامي بتوافق معاه. دلوقتي المنشورات اوضح واسهل في القرايه. مينامي بتلاحظ ده، بتشوف ان توموساكي عنده مهارات مفيده، بيفهم الاستراتيجيه، بيقدر يشوف تفاصيل غيره ما بياخدش باله منها، عشان كده في الاخر بتخليه يساعد، بتديله دور جديد، هو هيكون مخها، هو اللي هيجيب الافكار وهي اللي هينفذها. توموساكي بيبدأ شغل على طول، بيدرس الطلاب زي خريطة لعبة، بيدور على طرق يكسب بيها أصوات. أول خطوة ليه بسيطة بس ذكية، بيقول لمينامي إنها توعد النادي الرياضي بمضخة كهرباء للكور، مش تغيير كبير بس دي حاجة هيقدروها، مكسب صغير، لو نادي رياضي دعمها ده معناه أصوات كتير. تاني خطوة ليه أحسن بكتير، بيقول لمينامي تركز على طلبة سنة أولى، هم لسه جداد في المدرسة ولسه مخلصوش لحد، سهل إنك تأثر فيهم. مينامي بتوعدهم بتكييف في كل فصل، وعد انتخابي مثالي بسيط مفيد وسهل يتفتكر. لو ده نفع ممكن يكسبوا طلبة سنة أولى بضربة واحدة. بس توموساكي مش شغال على السياسات بس، هو كمان شغال على مينامي نفسها، هو بيكتب كل خطابها الانتخابي، كل جملة، كل كلمة، بيتأكد إنه قوي وواضح ومقنع. بس مش بيقف عند كده، بيخطط كمان إزاي المفروض تقوله، إمتى تسكت، إمتى تركز على حاجة، إمتى تبان واثقة، عشان يتأكد إن كل حاجة مثالية. بيطلب مساعدة تامة كمان، في تأثير صوتي معين عايز يستخدمه في خطاب مينامي، هو محتاج تامة تتأكد إذا كان هيشتغل ولا لأ.
كل تفصيلة صغيرة بتفرق. توموساكي ما بقاش مجرد بينفذ أوامر، مش بيعمل كده بس عشان هينامي قالت له يعمل كده، هو واخد الموضوع ده بجدية، هو عايز مينامي تكسب وهيتأكد إنها هتكسب. مينامي بتراقب هينامي وهي بتبعد مع ميسوساوا، بتبص لتوموساكي وبتقول له إن الإشاعات عن هينامي وميسوساوا إنهم بيخرجوا سوا ممكن تكون صح. الكلام بيأثر فيه أكتر مما كان متوقع، بس بيفضل محافظ على تعبيراته مش محايدة. ما بيظهرش أي رد فعل، على الأقل مش بطريقة حد ممكن يلاحظها، بس مفيش وقت يفكر في كده، الانتخابات لسه شغالة. مينامي وتوموساكي بيدوا كل اللي عندهم لحد ما يجي اليوم الأخير، بيقوموا قدام مجلس الطلاب وهم عارفين إنهم عملوا أحسن ما عندهم، بس في الآخر مش فارق، هينامي بتكسب. النتيجة كانت متوقعة، الفجوة بينهم كانت لسه كبيرة قوي. مع انتهاء الانتخابات توموساكي وهينامي بيرجعوا لاجتماعاتهم العادية في أوضة الخياطة القديمة. مفيش حاجة اتغيرت، بس في نفس الوقت كل حاجة اتغيرت. هينامي بتبص له بطريقة مختلفة، دلوقتي بتقول له إن جه وقت الخطوة اللي جاية، المفروض يخرج مع فوكا. الطريقة اللي قالت بيها الكلام بتوضح كل حاجة، هو جاهز، الحاجات اللي اتعلمها والمجهود اللي بذله أخيرا بيجيبوا نتيجة. توموساكي أقوى لاعب في تاجوم، طول عمره بيدور على طريقة يهزم بيها هينامي، هي تقريبا مثالية في الحياة الحقيقية، مفيش عندها نقطة ضعف، بس هو بيفكر في اللعبة. الطريقة الوحيدة عشان تحارب لاعب مثالي هي إنك تساوي قوته. أكبر ميزة لهينامي هي قدرتها على التعامل مع اللي مش متوقع، يبقى لو مينامي عايزة يكون ليها فرصة لازم تعمل نفس الحاجة. توموساكي بيقترح استراتيجية، بيخطط لخطاب مينامي لازم تتفاعل فيه مع مقاطع، بيسجل مقطع صوتي وبيشغله في نص خطابها وبيجبرها ترد في ساعتها. مينامي بتتعامل مع الموضوع ده بشكل مثالي، كل مجلس الطلاب بيلاحظ ده، حتى هينامي بتبان منبهرة. ده انتصار صغير بس بيثبت حاجة واحدة، هينامي ممكن تتحدى، وتوموساكي اكتشف ازاي. الانتخابات بتخلص والنتائج النهائية بتظهر، هينامي بتكسب، مفيش مفاجأة، مفيش ندم. مينامي بتشكر توموساكي على كل اللي عمله، هينامي بتعترف بمجهوده، هي عارفة انه اشتغل كتير حتى لو كان ده عشان خصمها، بس اللعبة لسه مخلصتش، هي بتدفعه لقدام، هي بترتب انه يقابل فوكا في المكتبة. المرة دي توموساكي مش متردد، عارف هو محتاج يعمل ايه، دلوقتي بقى فاهم الحاجات وشايف التفاصيل اللي كان بيطنشها زمان. لما مينامي بتقف جنبه كده بالصدفة وقت الغدا، هو بياخد باله انها بتعزمه ياكلوا سوا حتى لو هي ما قالتش ده صراحة. حاجات صغيرة زي دي بتفرق كتير. دلوقتي هو قاعد في المكتبة بيفكر كويس ازاي يعزم فو تخرج معاه، بس هي بتاخد بالها، هي بتلاحظ توتره فبتتكلم معاه الأول، ده بيديله الدفعة الأخيرة. هو بيطلب منها يروحوا يتفرجوا على فيلم مبني على أعمال الكاتبة المفضلة بتاعته أندي، هي بتوافق. بالبساطة دي توموساكي بيوصل لإنجاز جديد، أخيرا بيخرج مع بنت مش جينامي، بس لسه الموضوع ما خلصش، هو واخد الموضوع بجدية، بيستلف كتب أندي على قد ما يقدر وبيقضي ساعات في المكتبة بيقرأ كل اللي يقدر عليه عشان يستعد للميعاد بتاعه. في ليلة بعد ما سهر يقرأ بيجهز نفسه عشان يمشي، بس قبل ما يعمل كده بياخد باله من حاجة. تما قاعدة لوحدها، هو ما بيفكرش كتير، بيقرب منها كده بالصدفة وبيفتح معاها كلام، هي ما بتبانش عليها أي دهشة، بتقوله إنها بتتفرج على سباق بين هينامي ومينامي وبتشاركوا حاجة شخصية، هي ما عندهاش أصحاب كتير بس مينامي وهينامي، وده كان حالها دايما. بعدين بتقوله حاجة تانية، حاجة هو عمره ما عرفها، إينامي هي اللي ساعدت مينامي تتكلم مع تاما في الأول، من غيرها ممكن ما كانوش بقوا أصحاب خالص. توموساكي بيسمع وهو مستوعب كل حاجة. نتائج انتخابات مجلس الطلبة بتفكر مينامي تاني إن جينامي دايما سابقة، عشان كده هي بتجتهد أكتر، هي بتركز على كل حاجة جينامي بتعرف تعملها كويس، هي بتتدرب، هي بتذاكر، هي ما بتقفش. بعد الحصة الأمور بتبان طبيعية، توموساكي، هينامي، تاما ومينامي بيقضوا وقت سوا كأن مفيش أي حاجة حصلت، بيتكلموا، بيضحكوا، بيتصرفوا كأن كل حاجة تمام، بس في حاجة هم ما يعرفوهاش. كل ليلة الساعة 8 بالظبط مينامي بتجري لحد ما تتعب خالص، هي بتتدرب في السر، بتوصل جسمها لأقصى حدوده، ده بيبدأ يأثر على صحتها. في الفصل هي بتعافر عشان تفضل صاحية، ساعات بتنام في نص الحصة، بس حتى بكل مجهودها ده مش كفاية. كل عصر وقت التمرين بتحاول تهزم هينامي، ولا مرة بتنجح. هينامي وتوموساكي بياخدوا بالهم، بيشوفوا العلامات، عارفين إن في حاجة غلط. هينامي بتقرر تشارك توموساكي جزء من ماضيها، ما بتقولش كتير بس ده كفاية عشان يصحي فضوله، هو محتاج يعرف أكتر. عشان كده توموساكي بيروح لواحد من زمايل مينامي القدام من المدرسة الثانوية بيسأله عن ماضيها، اللي بيعرفه بيكون أكتر مما توقعه. في ليلة الدنيا بتمطر جامد، مينامي بتفوت تمرينها المعتاد، توموساكي وتاما بيفتكروا إن دي حاجة كويسة، فرصة ليها عشان ترتاح، بس ده ما بيخليش مينامي تحس أحسن، ده بيخليها تحس أسوأ. عشان حتى تحت المطر جينامي لسه بتتدرب من غير راحة، من غير أعذار. مينامي بتراقب وهي عارفة إنها بتتأخر. بعد كام يوم مينامي بتاخد قرار، هي بتسيب نادي ألعاب القوى. توموساكي وتاما بيواجهوها، هم محتاجين يفهموا. وفي الآخر هي بتتكلم، هي بتقول إن الموضوع محبط وإنها عايزة تستقيل، عايزة تستسلم، بس الاستسلام هيحسسها بأسوأ من كده بكتير. توموساكي بيسمع، هو ما بيجادلش، هو ما بيحاولش يغير رأيها. كلاعب جيمز الواحد بيبقى فاهم إن في معارك مش بس عشان تكسب، ساعات بتبقى عشان تثبت حاجة لنفسك. بعد كده توموساكي بيسأل ياماشيتا زميل مينامي القديم في المدرسة عن اللي حصل بين مينامي وجينامي زمان. ياماشيتا بيحكي له كل حاجة. في الإعدادية مينامي ما كانتش مجرد طالبة عادية، دي كانت قائدة ورياضية قوية ونجمة فريق كرة السلة. بفضلها وصلوا للبطولة على مستوى المحافظة، بس بعد كده واجهوا فريق جينامي وخسروا. مينامي كانت متدمرة بس فضلت قاعدة تتفرج على الماتش اللي بعده، كانت عايزة تشوف إيه اللي مخلي جينامي مختلفة.
فريق جينامي طلع التاني. في اللحظة اللي أعلنوا فيها النتائج، مينامي شافت حاجة ما كانتش متوقعاها. جينامي كانت بتعيط مش عشان خسرت، لا، عشان ما طلعتش الأولى. دي كانت اللحظة اللي مينامي استوعبت فيها حاجة. هي وجينامي ما كانوش زي بعض. جينامي كانت مختلفة، هي كانت مخلوقة عشان تكسب. مينامي حست إنها صغيرة جنبها عادية، بس بدل ما تسيب الإحساس ده يكسرها سابته يغيرها. وجينامي بقت هي إلهامها، غيرت شخصيتها، غيرت طريقة تعاملها مع الناس. كانت عايزة تلمع زي جينامي بالظبط. لما بدأت الثانوية، مينامي كانت لسه شايلة الخسارة دي، بس في أول يوم جينامي قربت منها، قالت إنها عايزة تبقى صاحبتها، قالت إنها عايزة تبقى معاها في نفس الفريق. للحظة مينامي حست إن ده كفاية، وإنها ممكن تبقى جزء من عالم جينامي. بس بعد كده بدأت الثانوية ومفيش حاجة اتغيرت، وجينامي فضلت هي رقم واحد، دايما سابقة، دايما بعيدة عن متناول الإيد. مينامي بتراقب جينامي، بتشوف إزاي بتتحرك وإزاي بتتفوق في كل حاجة بتعملها. مهما مينامي حاولت تجتهد، مش بتقدر توصل لمستواها ولا حتى تقدر تنافس مستوى مجهود جينامي. ده بدأ يرهقها، الإحساس ده بيتقل عليها كل يوم أكتر. في الآخر خدت قرار، سابت نادي ألعاب القوة. قالت لنفسها إن ده القرار الصح، بس في أعماقها كانت عارفة السبب الحقيقي. جينامي لاحظت، سألت مينامي ليه بتسيب النادي. مينامي ما قالتش الحقيقة، قالت إن ده عشان جسمها. التدريب كتير قوي خلتها تبان كأنها قرار بسيط، كأن مفيش أي حاجة تانية ورا الموضوع. في العصر ده مينامي كانت ناوية تروح البيت مع أصحاب تانيين، بس قبل ما تمشي توموساكي وقفها، طلب منها إنها تمشي معاه هو وتاما للبيت. هي ما اعترضتش، التلاتة روحوا البيت سوا. في الطريق تاما ما سكتتش. سألت مينامي بصراحة، قالت لها عايزة تعرفي مينامي بتكره جينامي؟ مينامي ما ردتش على طول. بعدين بالراحة بدأت تتكلم، قالت إنها المفروض تحب جينامي، قالت إن جينامي دي حاجة فظيعة وطيبة وموهوبة، تقدر تعمل أي حاجة. دايما كانت بتراعيها وبتفهمها. بس بعد كده الكلام بدأ يتغير، وجينامي دايما سبقها، دايما بتلمع، دايما بتتفوق عليها في المدرسة وفي الرياضة وفي كل حاجة. في لحظة معينة مينامي استوعبت حاجة، إنها كانت غيرانة، ومهما حاولت تبعد الإحساس ده كان بيفضل موجود. الإحساس ده كبر لدرجة إنها في يوم حست بحاجة أسوأ بكتير، كانت عايزة جينامي تختفي. في الآخر اعترفت بده، وهي بتقول الكلام الدموع بدأت تنزل. اعترفت إنها سابت النادي عشان ما بقتش قادرة تستحمل الإحساس ده. لو فضلت تنافس، لو فضلت تحاول، الغيرة عمرها ما هتختفي. تاما بتسمع، وبعدين بتعمل حاجة مش متوقعة، بتطبطب على مينامي وبتقولها إنها طول عمرها كانت بطلتها. بتضحك شوية وبتناديها يا هبلة، بس مش بطريقة وحشة. ده نوع الكلام اللي مفيش غير صديق حقيقي بس اللي يقدر يقوله. مينامي بتاخد نفسها، الحمل اللي كانت شايلاه طول الفترة دي أخيراً بيبدأ يخف. بتدرك حاجة مهمة، إنها كانت غلطانة. تاني يوم بتصلح الأمور، بتعتذر لنادي ألعاب القوة وبتطلب ترجع تنضم تاني. بيرحبوا بيها من جديد، بتقول آسفة على المشاكل اللي سببتها، بس المرة دي بتقولها بجد. الأيام بتعدي وبيجي عيد ميلاد ناكامورا. جه الوقت عشان توموساكي أخيراً يديها الهدية اللي اشتراها قبل كده. بس هينامي عندها تحدي أخير ليه. بعد ما يسلم الهدية لازم يتكلم مع ناكامورا لمدة 3 دقايق. توموساكي واقف بيحاول يفكر في أي حاجة يقولها، بس عقله فاضي، مش لاقي أي حاجة. فجأة بتيجي في باله فكرة، الحاجة الوحيدة اللي مش قادر يبطل يفكر فيها، الإشاعة عن هينامي وميسوساوا إنهم مرتبطين. قبل ما ياخد باله بيقولها بصوت عالي عالي قوي. المشهد اللي بعد كده بيتغير لمطعم. توموساكي، هينامي، مينامي وتاما قاعدين مع بعض بيتغدوا. مينامي بتديهم هدايا صغيرة، طريقة عشان تعوض كل اللي حصل، بتسميها علامة على صداقتهم. وبعدين بتبدأ الهزار، بيضحكوا على توموساكي عشان سأل ناكامورا عن الإشاعة، الطريقة اللي صرخ بيها تقريبا، الطريقة اللي أكيد الكل سمع بيها. بيحاول يدافع عن نفسه بس مفيش فايدة. أخيراً هينامي بتقولهم الحقيقة، هي وميسوساوا مش مرتبطين. الإشاعة كانت مجرد إشاعة، كل حاجة بين هينامي ومينامي رجعت لطبيعتها، مفيش سوء تفاهم تاني، مفيش توتر تاني، بقوا أصحاب كويسين تاني. إجازة الصيف بتقرب ومعاها كمان الميعاد المنتظر لتوموساكي مع فوكا. عشان يستعد هينامي بتقترح اختبار، هي وتوموساكي بيخرجوا مع بعض بنفس الخطة اللي هو عاملها لميعاده. هينامي بتلعب دور فوكا، بيمشوا في كل مرحلة خطوة بخطوة عشان يتأكدوا إن توموساكي عارف يعمل إيه لما يجي اليوم الحقيقي. في آخر ميعاد التدريب هينامي بتعزم توموساكي على ليلة باربيكيو. ميسوساوا، إيزومي، ناكامورا ومينامي هيكونوا موجودين كمان، بس في سبب تاني للتجمع ده. هينامي عندها خطة، هي عايزة تقرب إيزومي وناكامورا من بعض. توموساكي بيوافق، هو دلوقتي عارف إن كل مناسبة زي دي هي فرصة تانية عشان يعلى مستواه في اللعبة اللي اسمها الحياة. قبل الباربيكيو مينامي، هينامي، توموساكي وميسوساوا بيحطوا خطة عشان يقربوا إيزومي وناكامورا من بعض. بيقرروا يتجمعوا في بيت مينامي، بس قبل ما يبدأوا بيوصل قريب لمينامي وده بيخلي استخدام مكانها مستحيل. هينامي بتلاقي حل بسرعة، بيت توموساكي قريب، ممكن يروحوا هناك بداله. هو ملوش سبب يرفض فبياخدهم على بيته. في اللحظة اللي بيدخلوا فيها أخت توموساكي بتتفاجئ، عمرها ما توقعت إن أخوها هيجيب أصحاب للبيت. بتجري تقول لأمها. بعد شوية بيجيبوا تورتاية عشان يحتفلوا. دي لحظة صغيرة بس بتحس إن ليها معنى، تذكير تاني إن توموساكي بيتغير. لما افتكر إن هينامي أول مرة عزمت توموساكي على ليلة الباربيكيو، هي ادته مهمة، كان لازم يضايق ميسوساوا 3 مرات خلال الحدث. هو بينجح في التحدي. لما عملوا كده حاجة اتغيرت بينهم، ميسوسا ابتدت تناديه باسمه الحقيقي، فوميا. بعدين جه اليوم
ميعاد فوكا وتوماساكي. فوكا وصلت متأخرة شوية، هي اعتذرت بس توماساكي ما فرقش معاه، ابتدوا يمشوا سوا. بعدين هو لاحظ حاجة، لبس فوكا مش مناسب للصيف، كمام طويلة وقماش تقيل. هي خدت بالها هو بيفكر في ايه. بعدين وهي مكسوفة شوية شاركت سرها، بشرتها حساسة بتتحرق بسهولة من الشمس. توماساكي بيبص وهي وشها بيحمر وهي بتقول كده. وصلوا للمكان اللي رايحينه، حماس فوكا سيطر عليها، قربت قوي من توماساكي من غير ما تفكر. اللحظة طولت، الاتنين اتجمدوا مكانهم، بعدين الكسوف ضربهم في نفس الوقت، بعدوا عن بعض ونفضوا الموضوع من دماغهم. الفيلم ابتدى، ده فيلم مستقل بيتعرض في شيبويا. الاتنين استمتعوا بالفيلم، الكلام ماشي بسهولة بعد كده، من غير أي إحراج، من غير تردد، مجرد دردشة عادية. بعدين وهما بياكلوا فوكا قالت حاجة غير متوقعة، هي وصفت توماساكي إنه ولد غامض، قالت إنه سهل تقرب منه بس في نفس الوقت ساعات بتحس إنه بعيد. الكلام ده أثر في توماساكي أكتر ما كان متوقع. هو وطى وشه وفكر في الكلام وسأل نفسه لو كان بيعمل حاجة غلط. الميعاد كمل بس الفكرة فضلت في دماغه. بعد ساعات ركبوا القطر عشان يروحوا البيت والسكوت انتشر بينهم. بعدين فوكا اتكلمت كسرت الصمت، هي وضحت قصدها ايه. قالت ان ده مش حاجة وحشة، دي حاجة كويسة. عادة بيبقى صعب عليها تقرب من الولاد بس مع توماساكي الموضوع مختلف، هو مختلف عشان كده بتحس انه مميز. قبل ما يتفرقوا هي قالت له حاجة تانية، عايزة تخرج معاه تاني. توماساكي سمع الكلام، هو فاهم معناهم ايه. قبل ميعاد توماساكي مع فوكا في حاجة تانية حصلت الأول، جينامي عزمته على ليلة باربيكيو، هو وافق من غير ما يفكر كتير. حدث تاني، تحدي تاني، خطوة تانية في اللعبة اللي اسمها الحياة. الهدف الأساسي من المعسكر هو طبعا تقريب إيسومي وناكامورا من بعض، دي الأولوية. بما إن بيت مينامي قريب من بيت توماساكي ركبوا القطر سوا لحد نقطة التجمع. في الطريق مينامي خدت نفس عميق بتجمع شجاعتها عشان تشكره. هي بتتكلم عن كل اللي عمله عشانها خصوصا وقت انتخابات مجلس الطلاب، دي حاجة كانت عايزة تقولها له من زمان. لما الكل وصل هينامي قدمت لتوماساكي تحدي جديد، لازم يضايق ناكامورا 3 مرات اليوم ده، دي مهمته اليومية. بس واضح ان هينامي عندها حاجات تانية مخططة ليها برضه. الجزء الأول من التحضير مشي من غير مشاكل، ناكامورا وإيسومي اتجمعوا عشان يحضروا مكونات الغداء، خطة بسيطة بس فعالة، اشتغلت تمام وهم مركزين في ده. مينامي وميسوساوا وتاكي حضروا الترابيزات. آخر مهمة هي توليع النار للباربيكيو. جينامي اتشاركت مع توماساكي. في الأول توماساكي افترض إن في سبب، يمكن هي عايزة تديله تعليمات أكتر، يمكن ده جزء من درس مستخبي. بس بعدين قالت له حاجة غير متوقعة، السبب الوحيد اللي خلاها تتشارك معاه هو إنها مش واثقة إنه هيعمل المهام صح. بعدين قالت حاجة تانية، إنها معاه مش محتاجة تمثل، هي ممكن تاخد راحة من إنها تكون النسخة المثالية والمفعمة بالحيوية من نفسها. تمام، هي ممكن تكون على طبيعتها وخلاص، دي مش حاجة بتقولها كتير بس كفاية إن توماسكي يفهم. لما بيكون حواليه هانامي بتبقى مختلفة. بعد الأكل المجموعة اتقسمت، الولاد في ناحية والبنات في ناحية تانية، بس الموضوع ما طولش كتير. بعد كام دقيقة ميساجاوا وتوماسكي وناكامورا وتاي راحوا أوضة البنات عشان يلعبوا كوتشينة، لعبة تايكون. 9 جولات، 2 بس اللي كسبوا، توماسكي وهانامي. توماسكي كسب 4 مرات وهانامي كسبت 5. حتى في حاجة بسيطة زي لعبة الكوتشينة بيحولوها المعركة. ميساجاوا بياخد باله، بيراقبهم من قريب وبعدين بيشاور عليهم. هو بيقول إنها مجرد لعبة، مفيش داعي ياخدوها بجدية قوي، بس ولا واحد فيهم باين عليه واخد باله. من غير قصد ومن غير تخطيط وقعوا في نفس الإيقاع والكيمياء بتتكون بينهم من غير ما حد ياخد باله. بعدين بتيجي المرحلة الأخيرة من الخطة، اختبار الشجاعة، ودي حجة تانية عشان يجمعوا ناكامورا وسومي مع بعض. أول ما بيمشوا المجموعة اللي فاضلة توماسكي وهانامي ومينامي وتاكي وميسوساوا بيلعبوا جانكن عشان يحددوا شركائهم. النتيجة واضحة، توماسكي وهانامي بيطلعوا مع بعض في الآخر والباقيين بيسيبوهم في نقطة البداية. فساعتها هانامي بتلف ناحيته، هي بتسمي ده جلسة تدريب خاصة، درس عن إزاي يتعامل مع البنات. وبعدين بتقرب منه قوي، بتميل ناحيته وبتلزق فيه وبتتصرف بلزقة زيادة عن اللزوم. توماسكي بياخد باله من اللي بيحصل، دي مقلب، هي بتتسلى عليه وبتختبره. وبعدين وهما ماشيين بياخد باله من حاجة على الأرض، صرصار الليل. من غير تفكير بيقرب منها عامل نفسه إنه هيسحقها. هانامي بتتصرف فوراً، بترجع لورا وبتفقد توازنها وبتقع على الأرض. توماسكي بيقرب عشان يساعدها، هي بتمسك إيده بس بدل ما تقوم ببساطة فجأة بتقرب ناحيته، دراعها بتحوطه لتانية واحدة كأنها هتبوسه. نوايا هانامي مش واضحة، دايما عندها خطة ودايما مسيطرة ودايما بتفكر لقدام، بس المرة دي في حاجة مختلفة. بعد اختبار الشجاعة وكل الباقيين نايمين هي بتعزم توماسكي عشان يتكلموا. لحظة هادية، هما الاتنين بس، الموضوع حاسس إنه جدي، كأن في حاجة هي محتاجة تقولها. وفجأة ميساجاوا بيطلع من الكوخ، توماسكي بيتصرف بسرعة، بيستخبى، لو ميساجاوا شافهم مع بعض في الوقت ده ممكن يعمل مشاكل، أحسن يفضلوا بعيد عن الأنظار. من مخبأه توماسكي بيسمع ميساجاوا بيقرب من هانامي، بيتكلموا. في الأول بيبان عادي، مفيش حاجة غريبة، بس بعدين ميسوساوا بيقول حاجة بتفاجئ توماسكي، حاجة بتفضل معاه وكل حاجة بتتغير. توماسكي ما بينساش كلام ميسوساوا، بتفضل معاه وبتخليه يعيد التفكير في كل اللي كان بيعمله. تاني يوم بيخرج مع فوكا عشان يشوفوا الألعاب النارية. المفروض إن دي مهمة تانية، جزء تاني من خطة هانامي، هي ادته تعليمات، هو عارف بالظبط إيه اللي المفروض يقوله بس هو ما بيقولوش. لأول مرة في حياته بيتجاهل أوامرها، مش عشان نسي ولا عشان ما كانش متأكد، بس عشان ده مش اللي هو عايز يعمله. كلام ميسوساوا لسه بيرن في دماغه ودلوقتي هو بياخد قراره الخاص بيه. بعد ما الألعاب النارية بتخلص
توماسكي بيلاقي هانامي، هو بيقول لها الحقيقة، ما عملش اللي هي طلبته منه، هو بيشرح أسبابه. هانامي بتسمع، بعدين ببطء خيبة الأمل بتنتشر على وشها، هي ما بتجادلش وما بتحاولش تقنعه، بدل كده بتاخد قرار مهم، قرار هيغير كل حاجة بينهم. لحد النقطة دي توموساكي كان ماشي على تعليمات هانامي خطوة بخطوة، بيعمل بالظبط اللي هي قالته له، بس خلاص ما بقاش كده، حاجة اتغيرت ومفيش رجوع. توموساكي بيرجع لعاداته القديمة، الإصرار، التقدم، العقلية اللي كان بيبنيها، كل ده بقى بعيد دلوقتي. بس قبل ما يغرق تماما في نفسه القديمة، حد بيتدخل، حد مهم، بيدوله كلام، بيفوقوه، بعدين بمساعدة واحد من أصحابه كل حاجة بتركب على بعضها، بيفهم هو محتاج يعمل إيه، بيقرر يواجه هانامي تاني، بيعزمها تتكلم، هي بترفض، هي مش عايزة تتقابل، بس ده ما بيوقفهوش. بطريقة أو بأخرى هو بيخلي ده يحصل. لما بيتقابلوا في الآخر هو ما بيمسكش نفسه، بيحكي لها كل أفكاره، وجهة نظره، الطريقة اللي بيشوف بيها الأمور، بعدين بيشكرها على كل حاجة، على إنها لونت حياته، على إنها دفعته لقدام، بس المرة دي ما بكتفاش بالشكر، بيوعدها هو هيوريها إن مثاله العليا حقيقية، وإن طريقة تفكيره مش مجرد خيال، وإنه يقدر يخلق حاجة ليها معنى بطريقته الخاصة. هنامي بتسمع، بعدين بتقبل تحديه، لو هو مصدق في ده قوي كده يبقى لازم يثبت ده. ببساطة كده الأمور بترجع لطبيعتها تقريبا. في آخر حاجة مهمة جديدة، عشان يعوض الوقت اللي ضاع هنامي بتدي لتوموساكي مهمة كبيرة، بتقول له يقدم على شغل نص دوام، من غير أسئلة، من غير أعذار، مجرد فعل. توموساكي بيمشي على تعليماتها، بيروح المكان اللي هي قالت له عليه عشان يقدم، بس في اللحظة اللي بيوصل فيها بياخد باله من حاجة، دي مش صدفة، ده ترتيب عشان واقف هناك وبيشتغل في نفس الشغل ميسوساوا. شكلها هنامي كانت مخططة لده من الأول. في نفس الوقت توموساكي بيكمل تقدمه، بيكمل انضمامه لأصحابه هاينامي، ميسوساوا، مينامي، إيسومي وتاما في رحلاتهم. لسه بيخرج مع فوكا كل ما يلاقي وقت، والأهم من ده كله هو وهاينامي رجعوا زي ما كانوا، ماشيين في نفس الطريق، بيتعلموا من بعض. اللعبة ما خلصتش، هي بس بتدخل مرحلة جديدة. إجازة الصيف بتخلص، بتبدأ فترة دراسية جديدة، وطبعا مجموعة تحديات جديدة مستنياه. هانامي بتدي لتوموساكي مهمة تانية، المرة دي الهدف أكبر، يلاحظ العلاقات بين الأشخاص في الفصل، يفهم الديناميكيات الخفية، وفي الآخر يحس بنفس الراحة مع الحياة الحقيقية زي هاينامي. ده مش كل حاجة، كمان متوقع منه إنه يجيب صحبة. في النهاية مش هتبقى قصة رومانسية مناسبة من غير كده، بس توموساكي مش مهتم بالانتصارات السطحية، مش عايز يعترف بكلام ملوش معنى لمجرد إنه يكسب حد. لو هيخرج مع حد لازم يكون الموضوع حقيقي. بلغة ألعاب الفيديو، ده المستوى اللي بعده. لو هو عايز يتقدم محتاج يكسب نقط خبرة، محتاج ياخد خطوات تزود نقاط حياة شخصيته. يومه بيبدأ بقيل وقال من النوع اللي بيغير اللعبة. ناكامورا وإيسومي بيخرجوا مع بعض بس لسه معلنوش ده. إريكا كمان عندها مشاعر ناحية ناكامورا، عشان يتجنبوا المشاكل مخلين علاقتهم سر. ده مهم، حاجة ما ينفعش تتجاهل. وبعدين حصة الصبح بتبدأ. أول مهمة في اليوم إنهم يختاروا 2 كباتن للمهرجان الرياضي، واحد للولاد وواحد للبنات. قرار الولاد سريع، تاكي بيعرض نفسه من غير تردد. ناحية البنات الموضوع مختلف، في توتر. إريكا ما بتبينش اهتمام بالمشاركة، بدل كده هي بترشح جيرا باياشي كده عادي، مع إن واضح إن جيرا باياشي مش عايز المسؤولية. يومي بتلاحظ إنها مش عايزة تحط جيرا باياشي في موقف صعب، بس هي كمان ما بتعرضش نفسها، عايزة تستمتع بالمهرجان الرياضي من غير حمل القيادة. وبعدين بيظهر تحدي تاني، هاينامي بتدي توموساكي مهمة جديدة، إنها تحفز إريكا عشان تشارك في البطولة الرياضية. دي مهمة على طريقة ألعاب تقمص الأدوار RPG. إريكا هي الزعيمة، توموساكي محتاج يكتشف نقط ضعفها ويجمع معلومات ويلاقي طريقة عشان يتغلب على مقاومتها. أول خطوة هي جمع المعلومات. أول NPC ليه هي إيسومي، هي بتديله أول صندوق كنز من المعرفة. إريكا كانت في فريق البيسبول بتاع الولاد، لو البنات اختاروا السوفت بول للبطولة ده ممكن يصحي اهتمامها. بعدين بيدور على NPC تاني، ناريتا، زميلته في الشغل، حد شخصيته شبه إريكا. توموساكي بيشرح مشكلته، ناريتا بتدي تلميح مفيد. إريكا مش هتستجيب لأي حاجة محتاجة مجهود كبير، المفتاح هو حاجة محتاجة طاقة قليلة بس تدي حماس كتير. تالت صندوق كنوز بيجي من NPC كيكوتشي، حد يعرف إريكا أحسن من معظم الناس. هو بيكشف تفصيلة مهمة جدا، إريكا ما بتحبش إن حد يقلل من قيمتها، هي بتحس إنها متحفزة لما بتحس إنها متتحدية. مع كل القطع اللي اتجمعت بتتكون استراتيجية، بيتم اختيار السوفت بول للبنات. أصحاب إريكا بيتجمعوا وبيتناقشوا في أحسن طريقة عشان يشاركوها. توموساكي بيفتح آخر صندوقين كنوز قبل ما الخطة تكتمل. أولاً إريكا بتشوف هاينامي كمنافسة، ثانياً المساعدة متاحة من أحسن استراتيجي في المدرسة جينامي بنفسه. المسرح جاهز، الخطوة الجاية هي اللي هتحدد اللعبة دي هتمشي إزاي. عملية تحفيز كانوا إريكا بتمشي بالظبط زي ما كان متخطط لها. توموساكي بينفذ الاستراتيجية بمنتهى الدقة باستخدام 3 لاعبين أساسيين عشان يوصل شريط تحفيز إريكا لأقصى حاجة. أولاً يساوي بيتدخل كده عادي وبيطلب من إريكا إنها تساعد في البطولة، مفيش طريقة إنها ترفض طلب من صاحب. بعدين جينامي بيزرع شك صغير في دماغ زميل تاني في الفصل وبيلمح إن ممكن قدرات إريكا الرياضية مش بالروعة اللي هي بتقول عليها، يدوب كفاية عشان يضمن إن الفكرة تفضل موجودة. وأخيراً ميسوساوا بيدي الدفعة الأخيرة وبيخلي إريكا تعرف إن ناكامورا بيحب البنات الرياضيين، مش كده؟ وبكده الخطة بتنجح. الخطة نجحت بس توموساكي محظوظش بنفس القدر.
محاولته هو إنه يكسب نقط في البطولة بتفشل، بيقع قبل ما يقدر يعمل رمية واحدة، بس بطريقة ما فشله المبهر ده بيخلي الرياضيين يحبوه أكتر. مش دي النتيجة اللي كان متوقعها، كل حاجة تمام لحد ما إريكا اكتشفت الحقيقة. مودها اتغير، بدل ما تواجه إيسومي واجهت إحباطها لمكان تاني، لقت هدف أسهل. جيراياشي أهدى بنت في الفصل، النوع اللي مش هيدافع عن نفسه. بدأت بحاجات صغيرة زي خبطات بالصدفة على مكتبها، طيارة ورق تايهة نزلت على راسها، حاجات صغيرة ممكن تتعتبر غلطات، بس بسرعة بقى واضح إن ده مش عشوائي، ده مقصود. توموساكي عايز يتدخل، عايز يعمل حاجة، بس هينامي قالت له يستنى. كيراياشي لسه محاولتش توقفه، هي لسه ما دافعتش عن نفسها. يمكن تعمل كده، يمكن لا. بعدين إريكا زودت الموضوع، خدت الأمور لأبعد من كده. قعدت على مكتب هيراياشي كأنه بتاعها. هنا توموساكي وصل لآخره، قام مستعد يقول حاجة، بس حد سبقه. ناكاباياشي هينامي المعروفة كمان باسم تاما، هي ما مسكتش نفسها، قالت اللي كل الناس بتفكر فيه، ان الموضوع ده طول قوي. بس إريكا عملت اللي بتعمله دايما، عملت نفسها مش فاهمه، عملت كأن كل ده سوء تفاهم. تاما ما سابتهاش تعدي الموضوع، رجعت لورا. إريكا مسكت دراعها وعلقت على انها بتترعش. تاما فكت نفسها منها، بس إريكا كانت سابقه بخطوه، عملت نفسها مصابه. هي حرفت الموقف واستخدمته كسلاح ضد تاما في اي تعاملات جايه. توموساكي لاحظ ان في حاجه اتغيرت في هينامي. لما إريكا كانت بتضايق إيراباياشي هي فضلت محايده، بس دلوقتي بعد ما هدف إريكا بقى تاما اللي هي شخصيه تهمه هينامي بجد، تركيزها اتغير. بدأت تجمع البنات اللي في المستوى المتوسط وتخليهم في صف تاما وتحولهم بالراحه ضد إريكا. في نفس الوقت مينامي فضلت قريبه من تاما عشان تتاكد ان الامور ما تخرجش عن السيطره. واضح ان هينامي ومينامي ليهم اهداف مختلفه. هينامي بتستخدم ده كفرصه عشان تضعف إريكا، مينامي ببساطه بتطمن على صاحبتها. بس الصراع ما خلصش، بيفضل مستمر والتوتر في الفصل بيزيد. المود بدأ يتقلب ضد تاما بدل إريكا. هنا هينامي وافقت أخيرا إن لازم يتعمل حاجة، بس هي وتوموساكي ما اتفقوش على الحل. توموساكي اقترح إن تاما ترجع خطوة لورا، هينامي رفضت الفكرة فورا. تاما صح، هي مش المفروض تتغير، بس توموساكي شايف حاجة تانية. هينامي مش بس بتفكر بمنطق، في مشاعر ورا ردها. الموضوع ده ما بقاش مجرد مكسب، هي عايزة تنتقم ومش فارق معاها إيه اللي هيحصل لتاما في النص. بعدين بعد المدرسة توموساكي قضى وقت مع مينامي وتاما. مينامي كانت بتتصرف زي دايما، مرحة ومبسوطة حوالين تاما، بس لما ودعوا تاما في المحطة طاقتها نزلت وبالكاد كانت ماسكة نفسها. سألت توموساكي لو هي بتعمل شغل كويس في إنها تحافظ على معنويات تاما. صوتها كان بيترعش. توموساكي طمنها إنها بتعمل كل اللي تقدر عليه، بس مش سهل إن الواحد يفضل قوي لما الوضع بيفضل وحش كده. لما شاف قد إيه الموضوع مأثر عليها، توموساكي خد قرار، لازم يحاول تاني، هيقنع تاما إنها ترجع خطوة لورا. قابل تاما مستعد يتكلم، بس قبل ما يقول أي حاجة هي اتكلمت الأول. بيقولها إنهم زي بعض، ولا واحد فيهم خاف يقول اللي في دماغه مهما كانت العواقب. فساعتها توموساكي بيقولها اللي في باله أخيرا، يمكن هي المفروض تنسحب، يمكن دي أحسن طريقة عشان يتقدموا. تاما ما بتتعصبش، ما بتسكتوش، هي ببساطة بتقول لأ، بتعترف إن الوضع صعب بس هي هتكون كويسة، هي عارفة إنها صح وده مهم ليها. بترفض تخون الجزء اللي جواها اللي بيؤمن بالدفاع عن حاجة. توموساكي بيحترم قرارها، هو فاهم، بس بعدين هي بتفاجئه، بتبدأ تتكلم عنه هو بدل ما تتكلم عن نفسها. هي لاحظت هو اتغير ازاي يتعلم يفهم الجو العام، وازاي يتعلم يأثر على الحالة المزاجية. هي عارفة إنها هتكون كويسة، بس مش متأكدة قوي بخصوص مينامي وعشانها هي عايزة تتغير. بتبص لتوموساكي وبتقول له بالظبط هي عايزة إيه، عايزة تتعلم إزاي تحارب وعايزاه هو اللي يعلمها. توموساكي اللي كان طالب قبل كده بقى دلوقتي هو الأستاذ. تاما عايزة تتغير وهو بيبدأ تدريبها بنفس الطريقة اللي هنامي بدأ بيها تدريبه. بيسجل صوتها عشان تقدر تسمع صوتها عامل ازاي وهي بتتكلم، بس ما بيعديش وقت كتير قبل ما يلاحظ حاجة مهمة. تاما مش زيه، هي مش شخصية من مستوى أقل. وقفتها، تعبيراتها، صوتها، ولا حاجة من دول بتعطلها، مشكلتها حاجة تانية خالص. دلوقتي هو بيقترح حاجة بسيطة، هي المفروض تبطل تتخانق مع كانو شوية وتشوف ايه اللي هيحصل لما ما تتفاعلش. لما بيخرجوا من المدرسة سوا مينامي بتشوفهم وعلى طول بتضايقهم بشكل هزار، بس في شك، هنامي موجودة هناك بتراقب من بعيد. في اجتماعهم اللي جاي توموساكي بيبلغ هانامي، بيقولها ان تاما عايزه تتغير مش عشان نفسها لكن عشان خاطر مينامي. بس هانامي مش موافقه على المنطق ده، لو تاما اتغيرت يبقى ولا حاجه من ده هتفرق. بس واضح انها مش بتتكلم بس عن الخلاف مع كانو، هي قصدها حاجه تانية. ممكن هانامي متحبش ده بس هي متقدرش توقف تاما. توموساكي بيكمل تدريبها. بعدين خلال الحصه تاما بتتجاهل استفزاز كانو لما بيزق مكتبها، دي اول علامه على التغيير. مايساجو بيلاحظ وبيحس بالتغيير ده على طول. أول ما توموساكي بيبدأ يفكر إنهم محتاجين حاجة أكبر، حاجة تخلي الفصل كله في صف تامة، ميسوساوا بيتدخل وبيكتشف الموضوع لوحده. هما بيخططوا لحاجة، عايز يعرف إيه هي. ميساجو بيسأل ليه تاما بالذات، بعدين بيذكر الماضي، خناقة حصلت بينها وبين ناكامورا وكانو. هو وتاكي دخلوا في الموضوع بس هو وقف في صف ناكامورا. اللحظة دي متنسيتش. توموساكي بيشوف فرصة، طريقة تانية عشان تاما تكبر. لو قدرت تتكلم مع ميسوساوا، لو قدرت تبني علاقة معاه، ده هيكون تقدم كبير. بيقعدوا يتكلموا، تاما ما بتترددش. أول حاجة بتسألها هي إذا كان بيحب هانامي. ميساوا ما بيتهربش من السؤال، بيرد بصراحة. بعدين بيرجع لها السؤال تاني، وإيه حكايتها هي وتوموساكي. هي بتنكر بس بسرعة قوي وبشكل حاد قوي. بعدين مينامي بتلاقيهم سوا، تاما وميسوساوا وتوموساكي، بتراقب تاما بتتصرف ازاي وبتتصرف ازاي. بتوصفها انها ناعمة. توموساكي مش موافق، بس مينامي بتفكرها انها تبطل تقلل من نفسها طول الوقت.
لما تاما ومينامي بيمشوا، ميسوساوا بيطلع تنهيدة ارتياح. تاما أخيراً بتبطل تتفاعل مع استفزازات كانو. لو كانت غلطة كان كانو هيستخدمها ضدها فوراً. بيقترح يجيب تاكي للمجموعة بس بطريقة مش مباشرة، بس يسيبوه يفتكر إنهم بيشجعوا تاما. ميساجو مش عايز إن دوره في الموضوع ده يكون واضح قوي، بيفضل إنه يفضل محايد على الأقل في الظاهر. توموساكي منبهر. ميساجو شكله يقدر يعمل كل حاجة، هو مرن محبوب ومع ذلك عمره ما بيبان إنه متلاعب. ميساجو بيديله تحذير، هو ممكن يخطط لما يحتاج، هو مجرد ولد تاني بيعمل اللي هو عايزه. الاجتماع اللي جاي مع هانامي مختلف، قصير بارد، تناقض واضح مع دفء تدريب توموساكي مع تاما. هانامي بتعترف إنها مش هتقدر توقف تاما إنها تعمل اللي هي عايزاه، بس مش هتسيب طريقتها الخاصة في إدارة الأمور. بدلاً من كده بتاخد قرار لحد ما الوضع مع تاما يتحسن، هي وتوموساكي هيوقفوا اجتماعاتهم. في الوقت ده كانوا بيكمل ألعابه المعتادة، حاجات صغيرة وحقيرة، بس تاما بترفض إنها تتفاعل. الفصل بيلاحظ ده، شوية بشوية التعاطف بيميل ناحيتها، بس توموساكي متأكد من حاجة واحدة، هانامي مجرد بتراقب، هي بتعمل حاجة هو بس مش عارف إيه هو بيشوفها بتتكلم مع ماو، واحد من أصحاب كانو، هو مش عارف بيتكلموا في إيه، هو بره بيراقب. في حصة التدريب اللي جاية، ميسوساوا بيقدم درس جديد، أهمية الكاريزما، بيقارن إزاي تاما وتاكي قدموا نفسهم قدام الفصل قبل البطولة الرياضية. تاكي بيتصرف كمهرج الفصل وده بينفع معاه، بس في طريقة تانية. ميساجو بيشرح الكاريزما كنوع من الاتساق. شكرا للمشاهدة.